السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهاردة معنا درس جديد وفكرة ديكورية جديدة. النهاردة يا جماعة طبعا نتعلم مع بعض درس سهل وخفيف لغرف الأطفال. معنا دايرة زي ما حضراتكم شايفين، أي غطاء متوفرة عندك بأي حجم أنت عايزه حسب الجدار اللي عندك، وأي قلم رصاص مثلا علشان تعمل بيه العلامات بتاعتك. هنبدأ مباشرة على الجدار، هنثبت الدايرة بتاعتنا بالشكل ده. تمام، وهنبدأ نعمل علام بالقلم الرصاص. تمام كده عملنا اول علامه. تاني علامه يا جماعه هنبدا نثبت الدايره كده، مش كده، لا كده بشكل مايل شويه. تمام، ندخل حوالي يعني تلت او اقل من تلت الدايره في الدايره بتاعتنا، وهنبدا ناخد علامه تاني. تمام كده نحصل على الشكل اللي حضراتكم شايفينه. طبعا انا هعمل الشكل ده في الجدار بتاعي بالكامل. تمام، بعد ما خلصنا الصف الاول يا جماعه، الصف الثاني هنحاول يعني الرسمه بتاعتنا يكون فيها تناسق. فانا هاخد الصف الثاني بالطريقه دي، يعني هبدا الثانيه او بدايه الصف الثاني هتكون في نص الصف الاول، يعني بالطريقه دي هثبت الدايره بتاعتي هنا كده. تمام، واسيب اماكن فارغه مش هامله المكان بالكامل يعني. الصف الثالث يا جماعه هبدا زي ما بدات في الصف الاول، يعني هبدا كده زي ما حضراتكم شايفين، محاذاه اول واحده. طبعا يا جماعه بعد ما عملنا الدوائر رسمناها زي ما حضراتكم شايفين. الخطوه اللي جايه هنجيب بلاستيك اصفر. ده بلاستيك اصفر، انا مختار اصفر كناري علشان لون مبهج بينفع مع غرف الاطفال، لكن ممكن تختار الالوان اللي تناسبك، تناسب المكان اللي انت تعمل فيه الديكور. باستخدام فرشه صغيره زي دي يا جماعه هبدا احدد الدوائر بتاعتي. اشتغل بالراحه طبعا عشان الشغل يطلع معنا مظبوط. يا جماعه بعد ما خلصنا اللون الاصفر بشكل كامل زي ما حضراتكم شايفين، هنبدا نلون الدائره اللي تحت، او يعني المتبقي من الدائره اللي تحت باللون الاسود. ممكن طبعا تستخدم اللون الازرق كبديل او اي لون غامق، مش شرط اللون الاسود يعني. تمام، هنبدا باستخدام نفس الفرشه نلون الدائره اللي تحت.
طبعا يا جماعه ده الشكل النهائي للديكور بتاعنا، وبكده نكون وصلنا لنهايه الدرس بتاعنا. لو عجبكم الدرس يا جماعه ما تبخلوش علينا بلايك شير، لو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه فعلوا زر الجرس. اشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه افكار قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.